اخوان، السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. موضوع اليوم الاخوان دائما بخصوص reddito di cittadinanza او مدخول المواطنه، اللي بزاف الناس صراحة ما عجبهمش الحال وما راضينش على واحد المبلغ توصلوا به ديال 40 اورو ولا 50 اورو حتى ل 100 اورو تقريبا، وكاين الناس اللي وصلت حتى 300 اورو. ولكن الاخوان، انا لما شفت تقريبا راه l'INPS calcule على واحد الحساب ديال ال ISEE، تقريبا modello ISEE، الناس اللي عندهم 3700 اورو هما الناس اللي تقريبا خداو هذا المبلغ هذا، وعلى نيت ما قال لي نيت واحد السيد خدام في l'INPS. اذا الاخوان، هذا الشيء شفتوه كيف ما كتشوفوا هنا بان الناس اللي خداو تقريبا هذا المبلغ هما اللي عندهم 3700 اورو في l'ISEE والفوق، واللي تحت هاد l'importo، هذا المبلغ هذا، الناس تقريبا خداو حتى 500 اورو والفوق. اذا الاخوان، كما كنشوفوا هنايا راه النسبة القليلة بزاف هي اللي خدات هاد 40 اورو حتى 50 اورو حتى 100 اورو، 35 الف عائلة و27 الف عائلة كيف ما كنشوفوا اللي خداو 50 اورو حتى 100 اورو، و la media تقريبا الناس ما بين 100 اورو حتى 500 اورو، تقريبا 210 ديال العائلات، و 500 حتى 750 اورو دائما 100 الف عائلة تقريبا، و 750 اورو والفوق تقريبا حتى 1330 اورو دائما 100 الف عائله. اذا الاخوان، هذه احصائيات اللي دارها l'INPS، ولكن راه بزاف الناس ما راضيينش على هذا المبلغ هذا اللي توصلوا به. فعلا واخا الواحد عنده ف l'ISEE 3700 اورو، هذا راه ماشي مساعده، هذه راه فعلا كيتفلاو على عباد الله. الواحد 40 اورو اش غيعطيوها ليه؟ بلاش منا غير بنادم. كاين اللي مجامع وراق، وكيف ما قال لك على المغاربة خاصهم يجيبوا ولا الاجانب خاصهم يجيبوا شهادة عدم الملكيه. اذا الاخوان، هذا هو الحساب اللي دارت l'INPS مؤخرا، ولكن راه قال لك كاين واحد الحساب اخر في شهر ابريل ان شاء الله، غادي ضروري غادي تكون واحد التغيير في هاد المبالغ هذه. نتمنوا هذا الشيء للناس ولخوتنا. بصراحة لانه بنادم كيعيش واحد الازمة اللي خانقه صراحه، ونتمنوا من الله يكون خير والله ييسر للجميع. اذا الاخوان، كما كتشوفوا راهم l'INPS calcule هذا الشيء، النسبة القليلة اللي خدات المبلغ ما بين 40 و 50 اورو اللي هي 35 الف عائله، وحتى ال 100 اورو النسبة اللي هي تقريبا 127 الف عائله. وكيف قلت لكم الاخوان، راه l'INPS calcule على واحد الحساب ديال 3700 اورو، الناس اللي خداو 40 اورو حتى 100 اورو عندهم تقريبا 3700 اورو ولا الفوق. اما الناس اللي عندهم لتحت مثلا ما بين 2000 اورو ولا 1800، 1900، المهم تحت 3000 اورو، راه العائلات خداو 500 حتى 1000 اورو، وكل واحد والعدد ديالو. راه كاين الناس اللي خداو حتى 1330 اورو، وهذا الشيء انا راه شفته بعيني، وشفت فعلا الناس اللي خداو غير بوحدهم، شي اشخاص نيت مغاربه، ما غاديش نمشيو بعيد، كاين اللي خدا 700 اورو و 730 اورو و 780 اورو، كارين وعندهم l'ISEE ما خدامينش، خداو هاد المبالغ هادي. وكاين عائلات اللي عندهم وليدات وخداو غير 40 اورو، وشي ناس خداو 70 اورو. هادشي الاخوان صراحة ما فهمت فيه والو، هاد الحساب ما فهمت فيه والو. كان كيقول لك زعما محاربة الفقر، لان 40 اورو كما كيقولوا هما راه non cambia la vita، ما غادي ما عندها ما تغير لك، ما عندها ما تزيدك، ما والو، ما عندها ما دير لك نهائيا. 40 اورو اش غدير الناس؟ راه حشومه وعيب كاع صراحه. نتمنى من الله يغنينا عليهم وحتى واحد ما يحتاج لهم هذه المساعدة ديالهم. الواحد يقلب على خدمة ديالو والارزاق بيد الله، الواحد ما يتقلقش. شفت بزاف التعاليق وبزاف الميساجات جاوني صراحه، وحتى شي اخوان تلاقيت بهم في الشارع. وبالخصوص الناس باللي يلاه جاهم les messages وشافوا بانهم تقبلوا في هذا ال reddito di cittadinanza وبان la richiesta accolta، بنادم فرحان، جاو les ميساجات باركنا الناس، ولكن في الاخير بنادم تصدم، 40 اورو ولا 100 اورو، ولا عائلة تقريبا واحد الاخ دابا شد 190 اورو، عنده ثلاثة وليدات وما خدامش، والمدام ديالو حتى هي ما خداماش، ولكن 190 اورو اش غدير ليه؟ وتقريبا هو كيخلص 350 اورو ديال الكرا. ما فهمتش الخوت هذا الحساب ديال l'INPS صراحه. المهم كاين النسبة العالية هي اللي خدات فوق 500 اورو la media، ولكن النسبة القليلة خدات هاد 40 اورو، ولكن من الاحسن كون ما عطاوهمش. زائد الاخوان على انهم لغاو من ال richiesta، الطلبات، الناس اللي كانوا كيستافدوا من ال bonus bebè. وما ديكلاراوش بها نهار دفعوا يصوبوا ال lycée ديالهم. هاد الناس راه كلهم تلغاو كيف ما كنشوفوا هنايا، ما عطاوهمش، ما عطاهم لا 40 اورو ولا 50 اورو. الناس اللي كانوا كيستافدوا من ال bonus baby وما ديكلاراوش به راه حيدوهم بصفة نهائيه. وهذا الشيء اللي كاين الاخوان، كنتمنى من الله يكون شي جديد ونفرحوكم. هذا الشيء ما كان، انا حاولت نشوف هذه المسالة هذه ونبحث وسولتني حتى شي اصدقاء في l'INPS. صراحة هذا الشيء محزن الاخوان وكارثة صراحه. 40 اورو، 50 اورو، اش غادي دير الانسان؟ ما عندها ما دير ليه راه والو. بالخصوص راه بنادم اللي عايش في ايطاليا راه عارف 40 اورو، 50 اورو اشنو غادي دير لك، راه والو. راه حتى الايطاليين قال لك راه ما تقدرش تشري بها حتى بيتزا دابا مؤخرا. الاخوان نتمنوا يكون خير في المستقبل. اذا كيف قلت لكم الاخوان، راه واحد النسبة قليله اللي خدات هاد 50 اورو و 30 اورو كيف شفتوا، وراه الناس اللي دفعوا اللي كانوا كيستافدوا من ال bonus baby وما ديكلاروش به نهار مشاو يصوبوا l'ISEE ديالهم، راهم ما غيعطيوهمش، حيدوهم بلا ما يتسناو شي message ولا شي حاجه، راه لغاو لهم الطلبات ديالهم كيف وريتكم من قبل. اذا الاخوان، وحتى المعدل ديال lycée رانا كيف قلت لكم وكيف فهمت انا وكيف شرحوا لي نيت شي اخوان في l'INPS هو 3700 اورو. الناس اللي مازال كيتسناو في reddito di cittadinanza، باش حتى واحد ما يتصدم، اللي دافع الاخوان الطلب والمعدل ديال lycée ديالو 3700 والفوق، راه بلا ما يتصدم، ما غيتوقعش شي مبلغ اللي هو كبير. هذه الا جاه ال message وكيتسنى في message ثاني باش يمشي لل poste. المهم المعدل الاخوان انا قلت لكم 3700 اورو، بنادم ما ينتظرش اكثر. الى الواحد عنده 2000 و 2000 و حتى 2500 تقريبا غيشد la media، وتحت 2000 اورو تقريبا غادي يشد اكثر 750 والفوق. صراحة هادشي اللي فهمت انا. الحساب ديال l'INPS الاخوان ما فاهموش، ما عرفتش ليه كيفاش كيديروا هذا الحساب ديالهم. الناس اللي كارين، اللي ما كارينش، اللي عنده ثلاثة الوليدات، اللي عنده جوج، اللي ما عندوش، اللي بوحدو، الله اعلم الاخوان. انا شفت ناس بوحدهم عطاهم 730 اورو، وبزاف شفت شي ثلاثة مؤخرا غير هاد العشية هذه ما بين 730 و 720، وواحد الاخ 750 اورو. وعائلات نيس فعلا شفتهم عندهم وليدات، كاين اللي عنده جوج، كاين اللي عنده ثلاثه. كيف قلت لكم، واحد السيد خدا 190 اورو، وحدين اخرين خداو 120 وتقريبا، والله ما عقلت، ولا 110 ديال الاورو. اش غدير لهم؟ عاد شي اخوان خداو 40 اورو. كيف قلت لكم جاوني تا ميساجات وحتى في التعاليق. اخوان هادشي ما كان، كنتمنى يكون خير في المستقبل والواحد ما يتقلقش، والارزاق بيد الله، داكشي اللي مقسمو لك الله راه هو اللي غادي تلقاه، والله ييسر كل واحد. هادشي ما كان الاخوان، الله ييسر لكم وييسر للجميع، والى فيديو اخر وموضوع اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.